السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا واحد من أهم الأغذية في الطبيعة. هذا هي كينوض في الخلا عادي، ما كيتحتاج لا يتزرع لا والو. هذه الرجلة، هذه معروفة عندنا هنا في المغرب، الرجلة معروفة بزاف. هذه كناكلوها حنا، حتى الإنسان كياكلها. هذه كناكلوها حنا من البقوليات، كما كنديرو البقولة، كما كناكلو البقولة بالطريقة ديالها هكا. حتى هي كتقصص وطيب بنفس الطريقة. هذه غذاء أساسي للطيور هذه في الطبيعة. هذه الرجلة راها كتكون كتبع، عقلوا عليها مزيان. اللي ما كيعرفهاش يولي عارفها. هذه غذاء مهم بزاف للطيور والفراخ والقرحين والفراخ في العشي ياكلوها مزيان. تقدم الابوين ياكلوها لولادهم. هذه كتقوي المناعه بزاف. والمهم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.